السلام عليكم ومرحبا بكم اعزائي التلاميذ في واحد الحصه اللي غنديروا فيها ان شاء الله لا كوريكسيون دو لا سيري نيميرو 3 ديال ليكزامان 2016. اذا بالنسبه لا سيري نيميرو 3 بالنسبه لي كيستيون غتلقاو لو لين ديال ديك لا سيونس في الديسكريبسيون. دونك عندنا اكزرسيس نيميرو 1 لا لوسون اللي غنتريتيو في هذا ليكزرسيس او بيان لي لوسون هما روبير دون لو بلان و ايكواسيون دون droite. دونك اش تيقول هنايا اش تيكون هنا اش تيقول التمرين. Dans un repère orthonormé, on considère les points A, les coordonnées dialo, B, C. La première question, petit a, déterminer les coordonnées du vecteur AB et les coordonnées du vecteur BC. Alors, بالنسبة للقاعدة ديال les coordonnées ديال vecteur AB هي XB moins XA كما كتعرفوا XB moins XA YB moins YA. C'est-à-dire AB غنعوض XB égale à combien ها XB هي 1 moins XA هي 2 YB هي B YB هي 2 moins غنحط هنايا YA ها A Y ديالها هي 7. Donc AB 1 moins 2 هي moins 1 2 moins 7 هي moins 5. Voilà les coordonnées ديال الفيكتور AB. دابا غنمشيو لي coordonnées ديال الفيكتور BC. Donc BC القاعدة هي XC moins XB بالنسبة للابسيس وبالنسبه لوردوني اي سي موان اي بي. هادشي درناه مرارا وتكرارا دابا غير بوغ بريباري باش ليكزامان. دونك اكس سي هي 0 موان غنحطوها اكس بي هي بي اكس ديالها هي 1 سي السي اي ديالها هي موان 3 موان اي بي هي 2. دونك بي سي 0 موان 1 هي موان 1 وهنا موان 3 موان 2 هي موان 5 اي فوالا la réponse de la question A. غنمشيو la question suivante. بالنسبة la question B, déduire que B est le milieu de segment AC. شحال من واحد غادي وكيحسب لي كوردوني ديال B لو ميليو دو AC. نو ماشي هذا هو الجواب. ما غاديش نحسبوا لي كوردوني ديال B اللي هي ميليو دي AC ولكن بويس قالوا لي ديدوير يعني غنعتمدوا على لا كيستيون بريسيدونت. اشنو عندي قبل؟ عندي لي كوردوني ديال AB هي موان 1 موان 5 وعندي لي كوردوني ديال BC هي موان 1 موان 5. اشنو كتلاحظوا؟ اون AB ايكال BC. علاش؟ لان عندهم نفس لي كوردوني. دونك الا بغيت نرسم هذا باغ اكزومبل هنا عندي A هنا B هنا B A B فوالا A B هنا عندي A B ايكال B C. دونك عندي هنايا نفس لا ديستونس. هاد لي دو فيكتور عندهم نفس لو سونس عندهم نفس لا ديستونس سيتادير نفس لا نورم A B ايكال B C c'est-à-dire que B est le milieu de AC tout simplement. On a AB égale à BC donc B est le milieu de segment AC. ما غنحسب لا لي كوردوني لا والو. هذا هو الجواب. دونك بالنسبه لا كيستيون بي غندوزو لا كيستيون سويفونت. بالنسبه لا كيستيون سي فيريفي كو AC ايكال 2 راسين ديال 26. دونك هنا عطاوني لا ريبونس انا غنحسب يعني بحال قال لك حسب لا ديستونس وخاصك تلقاها هي 2 راسين كاري ديال 26. الوغ AC لا ديستونس AC ايكال راسين كاري. القاعده شنو كتقول؟ XC moins XA لو تو او كاري بلس YC moins YA لو تو او كاري. اذا بالنسبه للتلاميذ اللي جاوبوا على هاد لا سيري اللي عطيتكم قبل في لا سيونس اللي قبل وداروا واحد المجهود وحاولوا باش يجاوبوا دابا ملي غيتبعوا غيعرفوا لي فوت ديالهم يعني غيستافدوا ماشي بارابور الاخرين اللي ما دايرينش لا يعني لا ريبونس ديالهم. دونك غيكون واحد الفرق بيان سور. دونك AC ايكالا راسين كاري ديال اكس سي سي اكس ديالها سي 0 موان اكس ا ها اكس ديالها هي 2 لو تو او كاري بلس Y سي ها هي سي Y ديالها هي موان 3 موان شحال Y ها Y ديالها هي 7 لو تو او كاري. ضروري ندير هنا لو او كاري وضروري ندير لي بارونتيز. دونك هنا AC نكملو هنايا AC ايكالا راسين كاري ديال 0 موان 2 هي موان 2 لو تو او كاري بلس موان 3 موان 7 هي موان 10 لو تو او كاري. دونك AC ايكالا راسين كاري موان 2 لو تو او كاري هي موان 2 فوا موان 2 هي 4 بلس موان 10 لو تو او كاري هي 100. شحال من واحد كيشوف هنا كيدير موان 2 لو تو او كاري كيدير موان 4. نو ما كاينش موان وتا هادي ما عندهاش موان.
هي racine carrée ديال 104. هي racine carrée غنقلبوا d'après la leçon ديال لي racine carrée اللي درتو في premier semestre. هنا عندي غنقلب على واحد الكاري بارفي فوا ان نومبر اللي غيعطيك 104 هو 4 فوا 26. دونك AC égale racine carrée ديال 4 فوا racine carrée ديال 26 égale racine carrée ديال 4 هي 2 فوا racine carrée ديال 26 غتبقى. alors AC égale 2 racine carrée ديال 26 et voilà la réponse de la question numéro C. Deuxième la question numéro 2. Alors, بالنسبة la question 2. Soit A' de coordonnées 3, 0 et la translation qui transforme A en A'. Petit a, déterminer les coordonnées de B', l'image de B par la translation T. هنا شنو هي vecteur de translation؟ عندي هنايا T la translation qui transforme A en A'. يعني vecteur de translation هي AA'. عندي T la translation qui transforme A en A'. C'est-à-dire AA' هو vecteur ديال translation. Égale هنا قال لي déterminer les coordonnées de B', l'image de B par la translation T. هنايا اشنو غنديرو؟ غنخرجوا واحد الفيكتور هنايا. هنا عندي B', l'image ديال B. C'est-à-dire égale B'. Donc B' et l'image de B par la translation T qui transforme A en A'. Donc غتعطيني A' égale B'. اشنو غندير؟ بغيت نقلب على لي كوردوني ديال هاد B'. لي كوردوني ديال لو بوين B'. اشنو غندير؟ غنحسب تو دابور لي كوردوني ديال A'. لي كوردوني ديالها هي XA' moins XA. وبالنسبة للوردوني هي YA' moins YA. A'. شحال XA'؟ ها هي A'، ها X ديالها 3 moins XA ها هي A. شحال X ديالها 2. YA'، ها A'، Y ديالها هي 0 moins YA ها هي A، Y ديالها هي 7. alors les coordonnées ديال الفيكتور A'، 3 moins 2 هي 1، 0 moins 7 هي moins 7. voilà les coordonnées ديال A'. de l'autre côté غنحسب les coordonnées ديال vecteur B'. donc B'، pardon اسمها هنا B' هي XB' moins XB. وبالنسبة للوردوني YB' moins YB. YB' moins YB. غنعوض B'. XB' هو لانكونو اللي كنقلب عليه، هو المجهول اللي كنقلب عليه، حيت بغيت انا لي كوردوني دو بوين B'. سيتادير XB مجهول moins XB ها هي B، X ديالها هي 1. YB' لانكونو moins شحال YB ها هي B، Y ديالها هي 2. دونك B' غتبقى هي XB' moins 1 و YB' moins 2. فوالا لي كوردوني ديال B'. الوغ عندي هنا A' égale B'، سيتادير لابسيس ديال A' égale لابسيس ديال B'. وعندي لوردوني ديال A' égale لوردوني ديال B'. دونك غنسبق بالجهه اللي فيه لانكوني، سيتادير XB' moins 1 égale هاد 1. اي دونك قلنا هنايا هاد لابسيس ايكال هاد لابسيس، تا هاد لوردوني هذا ايكال هاد لوردوني هذا، سيتادير YB' moins 2 égale moins 7. alors XB' égale 1. هاد موان غنجيبو لهنا غنبدل لو سين بلس 1 اي YB' égale moins 7. هاد موان 2 غنجيبو لهنا غتولي بلس 2. XB' égale 1 plus 1 هي 2 et YB' égale moins 7 plus 5 plus 2 هي moins 5. alors les coordonnées ديال B' هي 2 moins 5 et voilà la réponse. passons à la question suivante. بالنسبة la question B, soit C' l'image de C par la translation T que représente B' par rapport au segment A'C'. دونك اش كتمثل B' بالنسبه ل A'C'؟ بيان سور كتمثل لو ميليو. دابا الطريقه ديال الجواب، شكون هي هاد A'؟ A' اون
A prime l'image de A par la translation T. عندنا A prime l'image ديال A و C prime شنو هي C prime l'image de C par la translation T. إذا عندي A prime l'image ديال A و C prime l'image ديال C par la translation T bien sûr. وهاد B prime وعندي واحد لو بوين ميليو دو سيغمون AC. عندي واحد لو بوين اللي هو ميليو ديال هاد AC هذا. اشنو هو لو بوين ديال ميليو AC؟ هو B. إذا ليماج ديال هذيك B غتكون هي B prime. وهاد B prime فين غتكون؟ حتى هي غتكون في لو ميليو دو A prime C prime. Et B le milieu du segment AC alors عندي A prime l'image ديال A و C prime l'image ديال C وعندي B le milieu de AC donc وعندي B قلنا لو ميليو دو AC دونك شنو هي ليماج ديال B هي B prime فين غتكون هاد B غتكون حتى هي في لو ميليو دو A prime C prime دونك هنايا ou bien بلاتي A B prime pardon donc B prime est le milieu du segment A prime C prime. Donc عندي A prime l'image ديال A و C prime l'image ديال C و عندي B le milieu de AC و puisque عندي B prime l'image ديال B par la translation T donc غتكون B prime le milieu de AC. هنا غنزيدو car B est le milieu ou bien car B prime l'image de B par la translation T. ندوزو la question suivante. Alors بالنسبة لا troisième question petite a vérifier que أنا نحاول باش ندير لكم باختصار vérifier que l'équation réduite de la droite AB est y égale à 5x moins 3 donc خاصنا نقلبوا على l'équation réduite de la droite AB خاصنا نلقاوها هي هذه. اشنو كندير on a l'équation réduite de la droite AB s'écrit sous forme ديال y égale à mx plus p. دابا هادشي كامل راه درناه وخدمناه مزيان دابا غير كندير واحد المراجعه وصافي بلس بي باش تعرفوا بعض لي كيسيون اللي هما جدد عليكم. دونك y égale à mx plus p هذه هي l'équation réduite de la droite AB. خاصنا نقلبوا على A. Calculons M. كيفاش غنلقى M؟ اسميت هاد لا دروات سميتو AB وعندي لي كوردوني ديال A وعندي لي كوردوني ديال B. دونك M égale قاعدة M égale YB moins YA c'est-à-dire l'ordonnée ديال vecteur AB sur l'abscisse ديال vecteur AB c'est-à-dire على XB moins XA égale YB شحال؟ هي 2 moins YA Y ديالها هي 7 sur XB AB XB هي 1 moins شحال XA هي XA هي 2 égale 2 moins 7 هي moins 5 sur 1 moins 2 هي moins 1 égale 5 sur 1 هي 5 دونك اشنو غتولي هاد ليكواسيون هادي ديال AB غتولي هي Y égale 5x plus P. Calculons P. خاصنا دابا نحددو P. Calculons P. كيفاش كنلقى P؟ دائما كنلقاها بنفس الطريقة. اشنو هي؟ غناخدو واحد لو بوين كي ابارتيان ا سيت دروات لا سواء A ولا سواء B. اشنو غناخدو؟ غناخدو مثلا A. On a A appartient à la droite AB. Alors
هاد y وهاد x غنعوضهم لي كوردوني ديال a. غتولي هي ya égale 5xa plus p. شحال y a؟ ها a y ديالها هي 7 égale 5 غتبقى فوا xa. ها هي a. شحال x ديالها؟ هي 2 plus p. دونك 7 égale 5 fois 2 هي 10 plus p. هاد 10 غنجيبوها لهنايا غتولي 7 moins 10 égale p. و 7 moins 10 هي شحال؟ 7 moins 10 هي moins 3 égale p. D'où l'équation réduite de la droite AB est y égale 5x plus p. و p شحال هي moins 3 دونك غنديرو هنا moins 3. Et voilà la réponse. هي هادي 5x moins 3 هي l'équation réduite de la droite AB. Nous la question suivante. La question B. Déterminer l'équation réduite de la droite D. De la droite D. Passons par C et perpendiculaire à AB. أنا درت هاد الرمز هذا غير باش نختصر وصافي. Et perpendiculaire à AB. دونك هاد perpendiculaire كيما قلت لكم مرارا وتكرارا في لي سيونس اللي قبل، هاد perpendiculaire كتنفعني باش نلقى M. وهاد باس بار سي كتنفعني باش نلقى M. باش نلقى P بلوتو. دونك اشنو بغينا؟ l'équation réduite de la droite D. On a l'équation réduite de la droite D s'écrit sous forme ديال y égale mx plus p. دونك غندير هنا mx plus p. خاصني نقلب على m. calculons m. كيفاش غنلقى m؟ هنا دونك هنا سميت لا دروات هي دي كما قلت لكم قبل. دي هنايا ما عنديش هنايا لا دروات فيه دو بوان وعندي لي كوردوني ديالهم. نو، عندي دي. وشكون هو الدي هذا؟ دي بيربونديكولار ا بي. عندي واحد العلاقه بين لي كوفيسيون ديريكتور ديال دي و ا بي الى عندي الحاله ديال بيربونديكولار. اشنو هي؟ ملي تيكون عندي دو دروات perpendiculaire, c'est-à-dire que le produit ديال coefficient directeur ديالهم égale moins 1. On a D est perpendiculaire à AB, donc MD fois MAB égale à moins 1. Le produit ديال vecteur directeur ديالهم égale à moins 1. علاش؟ لأنهما perpendiculaires, ils sont perpendiculaires. Donc MD fois شحال m ديال ا بي؟ ديجا لقيناه. هل ليكواسيون ريدويت ديال دروات ا بي m ايكال 5 دونك فوا 5 ايكال موان 1. الوغ m ديال دي ايكال عندي m دي فوا 5 ايكال موان 1 سيتادير m دي ايكال موان 1 سور 5. دونك اشنو غتولي؟ دابا لقينا كوفيسيون ديريكتور ديال دي. اشنو غتولي هاد ليكواسيون هادي؟ غتولي دونك y égale moins 1 sur 5 x plus p. دابا خاصنا نحسبو p. calculons p. p كنلقاها دائما بنفس الطريقه. اشنو هي؟ خاصني نشوف واحد لو بوين كي appartient à cette droite là. d passe par c, c'est-à-dire c appartient à d. On a C appartient à la droite D. Donc, puisque C appartient à la droite D, donc اشنو غتولي هادي؟ هي y C égale à moins 1 sur 5 xc plus p. Donc هاد y وهاد x كنعوضهم بلي كوردوني ديال لو بوين C. هي xc égale à moins 1 demi xc plus p. Donc نعاود هنايا قلنا عندي y C égale à moins 1 sur 5 xc plus p. دابا غنعوض y سي. ها هي سي y ديالها هي موان 3 ايكالا موان 1 سور 5 فوا x سي هي 0 بلس بي موان 3 ايكالا هادي فوا 0 كتحيد مشات ايكالا بي. دونك اشنو هي ليكواسيون؟ اشنو هي ليكواسيون ريدويت دو لا دروات دي؟ دونك ليكواسيون ريدويت دو لا دروات دي هي y ايكالا موان 1 سور 5 فوالا ها هي موان 1 سور 5 x moins 1 sur 5 x
plus P. Ou P لقينا فيها هي moins 3. Moins 3. Voilà la réponse. Pardon. dit voilà. Donc هذا بالنسبة l'exercice numéro 1. D'abord غندوزو l'exercice numéro 2. Alors بالنسبة l'exercice numéro 2 fait les équations ou les inéquations ou les systèmes. La première question, petit a, résoudre l'équation 4x moins 6 égale à 0. C'est très simple. On a 4x moins 6 égale à 2. C'est-à-dire 4x égale à 2. Et moins 6 on plus 6. Et 4x égale à 2 plus 6 هي 8. Donc x égale à انا كندير بحال هكا لي فليش غير باش نصغر ليسباس اما نتوما غديروا سطر تحت سطر. Donc x égale à 8 sur 4. Alors x égale à 8 divisé par 4 هي 2. Donc le nombre réel ou bien le nombre 2 est la solution de cette équation. Et voilà la réponse. Deuxième petit B. بالنسبة la question B, développer x facteur ديال 3x plus 2 puis résoudre l'équation 3x au carré plus 2x. شنو غندير؟ دونك غندير développement لهادي x facteur ديال 3x plus 2 égale عندي x fois 3x هي 3x au carré وعندي x fois plus 2 هي plus 2x. Voilà. هذه deuxième degré, premier degré ما يمكنش نجمعهم. Puis résoudre l'équation هذه. دونك غنحل هاد l'équation هذه 3x au carré plus 2x égale à 0. C'est-à-dire que هذه équation ديال deuxième degré. خاصني نحاول نرجع équation ديال premier degré وديجا عندي هذه كتساوي هذه اللي هي deuxième degré كتساوي هذه. دونك هذه غنعوضها باش بهذه يعني x facteur ديال 3x plus 2 égale à 0. Il y a un produit ديال deux nombres égale à 0, c'est-à-dire واحد فيهم كيساوي 0, c'est-à-dire x égale à 0 ou bien هذا égale à 0. ملي كيكون عندكم a fois b égale à 0, c'est-à-dire a égale à 0 ou bien b égale à 0. ها هي قاعدة a b égale à 0, c'est-à-dire a égale à 0 ou bien b égale à 0. قاعدة. Donc x قلنا x égale à 0 ou bien 3x plus 2 égale à 0. C'est-à-dire x égale à 0 ou bien 3x égale à plus 2 غنجيبو لهنا غتولي moins 2. دونك نعاودها قلنا x égale à 0 ou bien 3x égale à moins 2. C'est-à-dire x égale à 0 ou bien x égale à a fois x égale à b, c'est-à-dire x égale à b sur a. Moins 2 sur 3. Donc les nombres 0 et moins 2 sur 3 sont des solutions de cette équation. Et voilà la réponse. نمشيو la question suivante. Deuxièmement, petit a, est-ce que 2 est une solution de l'équation 5x moins 1 inférieur ou égal à 4? اشنو غندير باش نعرف هذه واش سوليسيون ولا لا؟ غنعوض x ب 2 وغنحسب هذا الشيء هذا الا خرج لي inférieur ou égal à 4, c'est-à-dire 2 est solution. كان ما كانش inférieur ou égal à 4, c'est-à-dire il n'est pas une solution. Donc اشنو غندير؟ on va remplacer x par 2. غتولي هي 5 fois 2 moins 1 égal à 5 fois 2 هي 10 moins 1 égale à شحال 9. Est-ce que 9 est inférieur ou égal à 4? Non. Donc عندي هنايا 9 est supérieur ou égal à 4, donc ماشي inférieur, donc 2 n'est pas une solution de l'équation. « 5x moins 1 inférieur égal à 4 » هذه méthode 1 إلا بغيتي ديرو بهذه الطريقة هذه. méthode 2 كاين اللي غيدير غيجي remplacer x par 2 غيدير هي 5 fois 2
moins 1 inférieur ou égal à 4. هنا 5 fois 2 هي 10 moins 1 inférieur ou égal à 4. هنا 10 moins 1 هي 9 inférieur ou égal à 4. واش هذه juste؟ non, c'est faux. donc هنا impossible. هذه ما يمكنش impossible. donc غنديرو هنا impossible. وغنديرو donc 2 n'est pas une solution de l'équation 5x moins 1 inférieur ou égal à 4. نمروا للسؤال اللي من بعد. La question B, résoudre l'équation 5x moins 1 inférieur ou égal à 4. Donc 5x moins 1 inférieur ou égal à 4, c'est-à-dire 5x inférieur ou égal à 4 moins 1 غنجيبو لهنا غتولي plus 1. 5x inférieur ou égal à 5, donc x inférieur ou égal à 5 sur 5, يعني x inférieur ou égal à 1. Donc اشنو غنديرو؟ tous les nombres inférieurs ou égal à 1 sont des solutions de cette inéquation. Donc, tous les nombres inférieurs ou égal à 1 sont des solutions de cette inéquation. ندوزو لآخر سؤال فيما يخص le système. Donc, résoudre le système هو هذا. شنو كندير؟ غنستعمل لا كومبينيزيون لينيير اللي هي سهلة. Donc غنعاود السيستم x plus y égale à 8 وهنا 5x plus 3y égale à 34. دونك هادشي كامل خدمناه. دابا غير كندير واحد الغابيل وصافي. وغتشوفوا اشنو فين باقي عندكم مازال المشاكل. دونك اشنو غندير؟ اول حاجه غنقصي y. غنقصي هاد y خاصها تقصى. اشنو كندير الكوفيسيون ديال y هنايا في هاد التحتانيه. هاد ليكواسيون هادي الكوفيسيون ديال y هي بلس 3. غنجي غنحط هنا 3 فوا، يعني هاد الكوفيسيون ديال y كنطلع هنا الفوق. والفوق اشنو هو الكوفيسيون ديال y هنايا بلس 1. كنحط هنا 1 فوا، وضروري واحد فيهم نزيد ليها لو سيني، يعني نقلب له على السيني. يعني غنضربها في موان 1. اما هادي وحده فيهم نضربها في موان 1. مثلا هادي غنضربها في موان 1. شنو غتولي السيستم؟ شنو غيولي؟ دونك غنضربو اكس في موان 3 هي موان 3 اكس، موان 3 فوا y هي موان 3 y ايكالا موان 3 فوا 8 هي موان 24. فوالا. وبالنسبه للثانيه هذه ملي غنضربوها في 1 غتبقى هي 5x بلس 3y ايكالا 34. من بعد كنجمع كندير لا سوم هادو بجوج اوبوزي. داكشي اللي بغيت ندير اللي بغيت راه يعني تحقق لي هو باش نسوبريميو y باش تحيد. غتبقى ليا موان 3x بلس 5x هي شحال؟ نكتبو هنايا موان 3x بلس 5x ايكالا موان 24 بلس 34. غنكمل موان 3x بلس 5x هي 2x ايكالا موان 24 بلس 34 هي 10. alors x égale 10 sur 2 x égale 10 divisé par 2 هي 5. احنا لقينا دابا x. دابا غنقلبو على y. شنو هي الطريقه باش غنقلبو على y؟ يعني هاد السيستيم غنعاود السيستيم كيما هو سيتادير x بلس y égale 8 وهنا 5x بلس 3y égale 34. في الاول قصينا y باش لقيت x، هنا قصينا y باش لقيت x. دابا غنقصي x باش نلقى y. اشنو هو الكوفيسيون ديال y هنا الفوق؟ 1 غنحطها هنا. اشنو هو الكوفيسيون ديال x هنايا؟ 5 غنحط هنا 5 فوا. وضروري واحد في جوج نقلب له الاشاره، يعني غنضرب في موان 1 اللي بغيتو يا هذا يا هذا. ندير مثلا هذا الفوقاني. اشنو غتولي ليكواسيون؟ موان 5 فوا x هي موان 5x موان 5 فوا y هي موان 5y ايكالا موان 5 فوا 8 هي موان 40. وهنا 1 فوا 5x هي 5x 3y فوا 1 هي بلس 3y ايكالا 34 فوا 1 هي 34. ومن بعد كنجمع
شنو غتولي؟ دونك نكمل هنا في السبوره في الجهه لابارتي الاخرى. دونك موان 5 اكس 5 بلس 5 اكس اوبوزي غتبقى ليا موان 5 ايكغيك بلس 3 ايكغيك ايكالا موان 40 بلس 34. دونك موان 5 ايكغيك بلس 3 ايكغيك هي موان 2 ايكغيك ايكالا موان 40 بلس 34 هي موان 6. دونك y égale moins 6 sur moins 2. Alors y égale 6 sur 2 هي 3. احنا لقينا دابا لي سوليسيون. الا بغيت نعرف راسي واش عندي صحيح ولا خطا شنو غندير؟ شحال لقينا في x هي 5. x لقينا فيها 5 غنعوض x ب 5. وشحال y هي 3. 5 بلس 3 فعلا هي 8. وإلا جيت نعوض هنايا غنديرو 5 فوا شحال هاد x هي 5 بلس 3 فوا شحال إيكغيك هي 3. وغنحسبها شي نشوف واش غنلقى 34 ولا لا. 5 فوا 5 هي 25 بلس 3 فوا 3 هي 9. 25 بلس 9 هي 34. دونك جوست عندي جوست 100%. خاصني دابا الجمله حيت الا ما درتوش الجمله غتنقص لكم شويه ديال التنقيط. دونك اشنو غنديرو في الجمله؟ لو كوبل هنا هاد البلاصه ديال اكس وهاد البلاصه ديال ايكغيك ما يمكنش يتشونجاو. هنا كنحط اكس شحال لقينا في اكس هي 5 وشحال لقينا في ايكغيك ايكغيك 3 اللي قلبهم خطا. دونك لو كوبل 5 3 اي لا سوليوشن de ce système. Et voilà la réponse ديال ou bien la correction ديال هذا السيري numéro 3 اللي فيها 2 exercices concernant la droite dans le plan, l'équation d'une droite وفيها les équations les inéquations les systèmes. كنتمنى تكونوا استفدتوا. الا درتوا شي اخطاء استفدوا من هاد الاخطاء هادو. بالنسبه اللي مازال ما ضربش يعني شي درس يعاود يرجع لي سيونس اللي درت قبل راه درت دروس بيان ديطايي. كل حصه كتلقاو لي ليان ديال لي سيونس الاخرين في الديسكريبسيون. دونك كنتمنى تكونوا فهمتوا هادشي مزيان. as we say every day see you next time ان شاء الله.